بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الندوة راح نختصرها في النقاط التالية. أولا هو كيفية ضبط الأدوات ستادير بالباج دي زوتي. اثنين مثال راح نديرو تطبيق باستعمال برمجية إيزو. الخطوة الثانية. الخطوة الثالثة كيفية تحديد مرجع القطعة x0 y0 z0. النقطة الرابعة وهي تحويل نموذج من سوليد ووركس، نديرو تمرين في سوليد ووركس ونحولوه لكام كونسيبت. حنا معرفين نديرو الديسان في كام كونسيبت، مي عندنا لا بوسيبيليتي باش نقدروا نديرو الديسان في سوليد ووركس ونحولوه طول كام كونسيبت ونديروا له المحاكاة، يعني اون باس من سي او لا اف او باستعمال برمجية ايزي سيكل. هنا راح نديرو اكزرسيس برمجية ايزو، ولا هنا نديرو برمجية ايزي سيكل. النقطة الخامسة يعني باختصار عندنا التمرين الأول وعندنا التمرين الثاني. النقطة الخامسة هي كيفية نقل المعلومات اللي تحصلناها لهنا حسب البرنامج، يعني البرنامج اللي درناه بايزي سيكل بلا ما نزيدو نكتبوه مباشرة. راح نديرو نقل المعلومات المتحصل عليها عن طريق الفلاش ديسك، سادي نهزو المعلومات اللي هزيناها لهنا نهزوها طول الفلاش ديسك ونحولوها الى الآلة ثم انجاز تصنيع للآلة. ملاحظة قبل ما نبداو النقطة رقم 1، كي نحب نخدم بالطريقة الأولى ولا مثال بالطريقة الثانية سادي بروغرام ايزو ولا بروغرام ايزي سيكل، لازم نديرو البالباج دي سوتي، يعني كلكو سوا الطريقة الأولى ولا الثانية لازم لك دير ضبط الأدوات. النقطة 2 يعني ملاحظة 2 سادير هذه كسوا ايزو ولا ايزي سيكل لازم دير البالباج دي زوتي. ثانيا هي المرجع، لازم نحدو المرجع يعني كسوا في الطريقة الأولى ولا في الثانية. ننطلقوا رقم 1 كيفية ضبط الأدوات. ما معنى بالباج دي زوتي؟ وكنشوفوا في الآن الأخير بالباج دي زوتي هي المسافة اللي من هنا من ني دو بروش حتى له، كما لهنا درنا ديجا البالباج تاع اللوتي هذا اللي هو اللوتي رقم 4. لقينا المسافة نتاعو منا لهنا تساوي 69.557. هذا اللوتي رقم 4. والقطر نتاعو باش نخدمو بنسبة القطر نتاعو هي نسبة القطر 2.5. لابوش نتاعو حطيناه في اللهن. والقالم الثاني هذا كي ركبناه في البورتوتي لنا في لو نيدو برونش، لقيناه خارج بمسافة تساوي 80.952 لا لونغور اللي خارج بها، واللو ريون تاعو نسبة القطر هي 20، يعني الفريزة هذه القطر نتاعها 40 ملم. حنا واش نديرو رايحين طاب دي زوتي، لاحظوا طاب دي زوتي نعاود نخرج F2، عاود هنا F2 يخرج لنا لهنا. وجدتهم بعد القالم 2 فريزة فرازة سيرفاسي ديامتر 40، واللوتي 4 فراز يعني القالم 4 فراز ديامتر 4 ديامتر 5 ملم. بلي فلاش هادو نخرج للصبورات الثانيه، ولا تحب دير اونطري يعطيك الطابلو بيسك مازال طويل. نرجع بهذه ونقدم بهذه بعد توجور بهذه يعطينا تلاحظوا لهنا درك القالم 2 نصف القطر نتاعو 20، القالم 4 نصف القطر 2.5، الطول نتاعو 80.952 ولا هنا 69.57. بالبيتو راح نفاصي واحد منهم. ايوا قبل ما لهنا اي والكا ما نعمرهمش بيسك كي نخدموا لا غروند سيري نزيدو نضيفوا لي زير دو لوتي بيسك كل مره نزيدو له. بما اننا راح نديروا طرافاي اونيتير حطيناهم 0 نرجع لهنا نفرض راح نديروا البالباج تاع لوتي 4. هذا القالم 2
لو ريون يبقى 20 هذه نفاصيها صفر اونتري. راح نشوفوا كيفاش نديروا البالباج نتاعو. عندنا عده طرق. نبداو ايشاب ريفيرونس دو لا ماشين F5 ومن بعد ريفيرونس 2. ونفس الطريقه كي نحبوا نديروا البالباج تاع القلم 4 راح نديروا واحد فريد، ونفس الشيء بالنسبه للثاني. تي 2. راكم تشوفوا لهنا جبنا القلم. درك عندنا الطريقه الاولى هي نحبوا نقيسوا من لي دو برونش، من هنا من لي دو برونش حتى الان بالبياكوليس وشوا مش دقيقه يعني العمليه هذه، ولا درت ان سيبور، درت لهنا مرجع. المرجع هذا درت دو تيل سورت كي يتحل هذا لي زوتي كيعاود يرجع ما يقيسوش تما ماطي شويه. راح نديروا هذا هو المرجع نتاعنا. لو نلاحظوا درك في السبوره راح نقيس المسافه من نهايه القلم حتى للمرجع ونسجلها L2 هذه، ونزيد هذه سميناها L2 نسبة للقلم 2. وراح نزيد نقيس المسافة منا حتى الآن سميتها ليد بروش سميناها 0 يعني بدون قلم. المسافتين تولي عندي L0 و L2. باش نتحصل على المسافة هذه هي هذه ناقص هذه، نتحصلوا على طول L2. الاطوال هذه راح نهزهم طول من البيبيتر. راح نشوفوا ديك الطريقه بسرعه. واش ندير نهبطوا القلم حتى نقيس في لا. هذه طريقه سريعه شويه باسكو درنا بالطريقه المره اللي فات. كاينين بعض الاساتذه ولا مام اللي قال لك شويه صعيبه ولينا غيرنا، راح نديروا طريقه ابسط شويه. راني احتفظت بالبالباج القديم وراح نشوفوا بلي راح نلقاو تقريبا نفس النتيجه. كي نقرب نقيس نقص في لهنا، نجي لهنا البورسونتاج تاع لي زافونس، نصغر فيه مثال نضرب 20% ولا 10% باش ما تصراش نزيد نقص في لافيتاس، نحطها نقولوا 5%. نجيب طرف كارت هكذا نزيد نقص في حتى يحبس الكارت باللي قاست. فوالا الرقم هذا نهزوه في السبورة 97. لقينا هذه القيمة تاعها L2 97 فاصل 433. نعاودو نردو القلم لبلاصتو. باش نردوه لبلاصتو نكتبو تي 0 يرجع بلا ما يزيد يجيب قلم اخر. باش تبقى لوني دو بروش وحده. راكم تشوفوا كيحل الاخر ما يجيش في القطعه هذيك اللي درناها مرجع.
فوالا. نعاود نرد حامل الادوات، نفس العمليه، نهبط درك نجيبو النيد بروش يقيسمه، نهزو القيمه زاد الثانيه لاوتور، زاد هي لاوتور، زينا تاع القلم 2، درك نهزو تاع قداه يافيشينا هذه طريقة بسيطة خلاص، ونسجلوه في طاب دي زوتي. ونفس الشيء بالنسبة للقلم الثاني، كما درك لهنا هاد لا فالور تاع زاد اللي نسميوها تاع البورت تاع النيد بروش، نقدر هي بعد نزيد نستعملها باه ندير لوتي رقم 4، نزيد نخرج برك لوتي 2، نهز لا فالور تاعو ونخدم. بسم الله الرحمن الرحيم. كي يقرب الكيس نعاودو نقصو باش يهبط بشويه. فوالا فوالا هاي حكمت. نهزو القيمة عندها 1000 تساوي لقيناها شحال؟ 16.138. ساعات يجي الطول هذا اكبر من هذا، المهم نتوما ديروا لا ديفيرونس، القيمة المطلقة هذيك هي الطول تاع القلم التنين قداه خارج من النيدو بروش. نديرو العمليه تاعنا بسرعه. عندنا 97، نديرو هذه ناقص هذه قيمه مطلقه ولا هذه، المهم حنا نهزو ما يهمناش الاشاره زايد ولا ناقص، لا ديفيرونس تاعهم هي الطول تاع القلم بالداخل. دونك نديرو هي كاتبين ال 0 ناقص، دونك 16.138 ناقص 97.433. القيمة لقينا 81 فاصل 200. بما أنها قيمة مطلقة بالإشارة ناقص تروح، هذا هو الطول نتاعها. نجيو لهنا تقريبا كاينة 0 طبعا، بالك المرة اللي فاتت ما درناش البارطاج مليح. المهم نهزو لا فالور هذه جديدة هي 1 فاصل ما بيناتهمش بزاف، 90 فاصل الاخرى كاينه 80 فاصل حاجه، وهذه 81 فاصل 138. كي نحبوا مثال درك نديروا البالباج تاع القلم هذه ما تقدرش نعاودوا نديروها، نحتفظوا ال 0 اللي لقيناه، ال 0 لقيناه 16.138. نعاودو نجيبو برك القلم 2، القلم 4، نديرو له لا فالور تاعو لاوتور ونستعملوه بعد ال 0. دونك لهنا واحد وثمانين فاصل، لهنا كاين خطأ، 81.295 ونفس الشيء بالنسبه للقلم التنين. الا كان حابين في البرنامج نخدموا بجوج اقلام، نطالبيو الاول بالطريقه كما شفتوا، الثانيه نفس الشيء. اذا كان عندك 3 اقلام تطالبيهم بنفس الطريقه. وهذه تبان لي بالك طريقه بسيطه بارابول اللي درناها بالكومباراتور. وشكرا.